السلام، مرحبا بكم على القناه ديالي زي بيوتي. غبرت غبره وحده، عارفه اللي كاين ولكن غير سمحوا لي هاني رجعت. كنت كنفكر شنو نقدر ندير جديد في القناه. بون ابار لي فيديو ميك اب راه غادي يبقاو، خاص غير نتشجعوا نبدا نحطهم، حيت بزاف ديال الناس مابقاوش كيعجبوهم لي فيديو ديال الماكياج، ولاو على اليوتيوب كنلاحظ انهم كيبغيو بلوس لو ديفيرتيسمون. دونك دوكو وليت كنعكز نحط الا ما كانوش مشاهدات كبار. لكن واخا هكاك غادي نبدا نحط لكم لي فيديو ديال الميك اب وداكشي، القناه غتبقى مستمره. ولكن قررت ندير نوع جديد من الفيديوهات على القناه ديالي، واللي هو لي ساكسيس ستوريز، اولا قصص النجاح ديال المغنيين والممثلين. سولتكم على الكونت انستغرام ديالي وعجبتكم الفكره بزاف. دايوغ الا كنتو مازال ما متابعينيش على الانستغرام ديالي نخليه لكم غير هنا ولا هنا، كما تمشيو تتابعوني تما، كنتفاعلوا مع بعضياتنا، وكتما كتعطيوني الاراء ديالكم والافكار ديالكم اللي نقدر نقدمهم لكم على القناه ديالي باليوتيوب. الوغ اليوم ساكسي ستوري ديالنا غادي نهضروا فيها على ريانا. انا بعدا كتعجبني ريانا بزاف، فريمون كتجيني كانون زوينه، وجادور الموسيقى ديالها. داكشي علاش قررت نبدا بها اولا حيت هي مغنيه اللي عزيزه عليا بزاف. دونك اليوم غادي نهضروا على ريانا اللي سميتها ديال بصح هي روبين ريانا فينتي. تزادت نهار 20 فبراير 1988 في لا بارباد، يعني دابا عندها شي 33 عام. هي الاخت الكبيره من اصل 3 ديال الدراري اللي ولدوهم مونيكا بريتويت واللي هي ام ريانا واللي كانت كونطابل، وبات ريانا رونالد فينتي اللي ان فيت كان غارديان ديال واحد لونتروبو، ومن بعد ولا عنده ماغازان. هادشي اللي قريت ان بتي بو في انترنت. كان كيبيع في الاول غير فراشات بحال هكا، ومن بعد ولا كيبيع في الماغازان. دونك هادشي اللي لقيت ملي درت البحث ديالي. ريانا عندها كيف قلت لكم جوج ديال الخوت، وعندها ايغالمون دو دومي سور و ان دومي فرير من جهه باها. ريانا ملي كانت صغيره كانت مره كتمشي عند باها، فين كان قلت لكم كانت عنده فراشه كيبيع فيها الحوايج. دونك مره كانت كتمشي عند باها وكتبيع معاه الحوايج ديك الفراشه. وريانا ملي كانت صغيره تاثرت بزاف بالقصه ديال باها، حيت باها كان كيشرب بزاف، يعني كان الكوليك، وكان كيتعاطى المخدرات بزاف، نوطامون الكوكايين. وهادشي كان اثر في ريانا بزاف. ما كانش كياخذ غير الكوكايين، كان كياخذ الكوكايين والماريوانا. اي اتونسيون بعدو من هاد السموم، راه خطير عليكم. دايوغ هاد التعاطي ديال بات ريانا الكوكايين والماريوانا هو اللي خلى مت وبات ريانا يطلقوا ملي كانت ريانا عندها 14 عام. ريانا ملي كانت صغيره كان كيجيها واحد الحريق ديال الراس خايب بزاف، كانوا فريمون دي موتيت كيجيوها خطيرين بزاف. كانت مشاو داروا لها سكانير، بداو كيبحثوا، كانوا الاطباء كاريمون شكوا عندها تيومور في دماغها. مي من بعد ما طلقوا والديها ريانا ما بقاش راسها كيضرها. يعني كنظن باللي داك حريق الراس اللي كان كيجي ريانا كان بسبب المشاكل العائليه اللي كانت كتعيشهم، واللي كانت كتعيشهم بسبب عدم التفاهم اللي كاين ما بين امت وبات ريانا كبرات كتسمع الموسيقى ديال الريغي، وكان عزيز عليها تغني في المدرسه مع صحابها ومع صحاباتها. ريانا كانت كتغني بزاف في الكوليج والليسي، يعني هكا في دوك لي كور اللي كيتعطاو كانت بزاف كتمشي كتغني مع صحابها وصحاباتها هكذا في الكوليج وفي الليسي. وكانت هي صراحه ريانا كانت باغا تكمل القرايه ديالها، ولكن الحب ديال الموسيقى منعها من انها تكمل قرايتها، وقررت انها تكونسونطرا على الموسيقى ديالها. غادي نقول لكم دابا واحد السميه ديال واحد الشخص اللي هو اللي ساهم في الشهره ديال ريانا، وهو اللي نقدروا نقولوا انه اكتشف ريانا وخلى ريانا تولي هي شكون هي دابا. هذا الشخص هو ايفان روجرز. دونك ايفان روجرز هو كان برودكتور ديال الموسيقى في امريكا معروف، وكان مشى واحد المره لا بارباد، هكذا مشى كيتسارى وكيكتشف المواهب ديال لا بارباد. وكان تلاقات به ريانا اترافير دي زامي اون كومان. ملي تلاقات به كان ايفان روجرز عرض عليها اللوتيل ديالو، قال لها اجي وغني ليا ونشوف زعما واش عندك موهبه ولا ما عندكش، نشوفوا هادشي واش يصدق ولا لا. ريانا بطبيعه الحال سمعت القضيه عجبها الحال بزاف، ومشات عند ايفان روجرز وغنات جوج ديال الاغاني. من بين الاغاني اللي غنات ريانا واللي عجبو بزاف ايفان روجرز، غنات الاغنيه ديال ماريا كاري هيرو. There's an answer if you reach into your soul. ايوا ايفان روجرز غير سمع ريانا كتغني هيرو ديال ماريا كاري 16 سنه.
مني شاف الموهبه ديال ريانا قال لا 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 لا، هاد البنت هادي ما خصنيش نخليها في لاباغداد، غادي نديها ولا بد معايا الميريكان. اذا قرر ايفان روجرز انه يدي معاه ريانا الميريكان، ولكن ريانا ديك الساعه كانت صغيره بزاف، كان يلاه عندها شي 15 عام، اذا ما داهاش بوحدها، دا معاها امها مونيكا الميريكان باش يديروا اوديشنز هكا ويخلي ريانا تزيد تبين على الموهبه ديالها في ميريكان. اذا كما قلت لكم ايفان روجرز دا معاه ريانا وامها لنيويورك باش يديروا هكذا دي زوديسيون ويسجلوا دي ديمو اللي يقدر هو يصيفطهم من بعد دي ميزون دو ديس. من بعد ما ريانا بدات كتمشي هكذا لميريكان وكتسجل دي ديمو، سنات في اللابيل جوستومون ديال ايفان روجرز وكارل ستيركن، دونك سنات معاهم دي ديمو وتماك بداو خدامين بشويه بشويه على لا كارير ديال ريانا. دونك ملي سنات ريانا في هذا اللابيل ديال ايفان روجرز وكارل ستيركن ولاو كيكومبوزيو هكا الاغاني، وفي 2004 قررت ريانا انها تلقى ليدن لابيل اللي يقدر يسوق ليها الموسيقى ديالها مزيان. وعند من ريانا ذا اوديسيوني في 2005 مورا ما ايفان روجرز صيفط واحد لا كومبو لديك لا ميزون دو ديسك. شكون ديف جام ريكوردين اللي هي ديال جايزي. وغير باش نقول لكم النهار اللي اوديسيونات فيه ريانا في ديف جام ريكوردين هو نفس النهار اللي سنات فيه لو كونطرا مع داك اللابيل، سي دير كو جايزي فريمون تزعط في الموهبه ديال ريانا اي سناها لو جور ميم اللي الا اوديسيوني فيه. ملي كنقول جايزي تزعط جو بارل ميوزيكالمون بيسكو كنعرفوا بلي جايزي مجوج بيونسي. سنات اذن ريانا مع اللابيل الجديد ديالها ديف جام ريكوردين ديال جايزي، وسنات على 6 ديال لي زالبوم اللي غادي تخرج مع ديف جام. اول البوم ديال ريانا خرج في اوت 2005 وكان سميتو ميوزيك اوف ذا سان، مع سنات مع اللابيل ديال جايزي مع خرج ميوزيك اوف ذا سان نو تايم. السيده ما عندهاش الوقت. هذا الالبوم كان جمع ما بين الار ان بي الريغي ولا بوب، وكان هذا اول سوكسي ديال المغنيه بيسكو الالبوم تباع منه اكثر من 2 مليون ديكزامبلير. اول سينجل شهر ريانا غادي تكونوا عقلتوا عليه هو بون ذا ريبلاي. ما غنديرش منه بزاف باسكو راكم عارفين لي دروا في يوتيوب، سينو غادي سترايكوا ليا لا فيديو ما غاديش تفرجوا فيها. بون دو ريبلاي اللي تكلاسا ديريكتومون هو الثاني في الاوت بيلبورد 100 اللي هو واحد لو بريستيجيو كلاسمون اللي كيكونوا فيه غير لي ستار. ريانا قدات تحط اول اغنيه ديالها بون دو ريبلاي دوزيام في البيلبورد اوت 100، سي جوست انورم. وباش كانت تزيد تشهر ان بتي بو ريانا كانت كدير لا بروميير بارتي ديال غوين ستيفاني. دونك شنو هي لا بروميير بارتي؟ هي ملي كيمشي ان ارتيست في كونسير ديالو ولا في تورني ديالو، بحال مثلا غوين ستيفاني غادا في لا تورني ديالها، الشخص اللي كيدخل بحال كيحمي ليه السوق كانت هي ريانا. ودابا شكون يحمي السوق لريانا؟ قال لك ريانا اللي كتحمي السوق لغوين ستيفاني. شهر مورا ما خرج الالبوم الاول ديال ريانا ميوزيك اوف ذا سان بدات ديجا كتخدم على الالبوم الثاني ديالها فريمون ايلون فولي، وكانت باغا توصل. الالبوم الثاني داير ما تعطلش، خرج غير عام مورا الالبوم الاول، خرج في 2006 وكان سميتو A Girl Like Me. وهذا الالبوم تشهر باغاني بحال SOS ولا Unfaithful. في الالبوم الثالث ديالها قررت ريانا انها تبعد كومبليتمون على الريغي وعلى الدانس اول، وقررت انها تدخل في العالم ديال لا بوب والبوب روك والار ان بي والدانس، وحتى لي توني دو سين ديالها تبدلوا ولاو بلو بروفوكونت. صافي السيده كبرات. هذا الالبوم الثالث ما كاينش، لا ماشي الثالث ديال بيك، الالبوم الثالث ديال ريانا. والالبوم النيت الثالث ديالها كان اسم على مسمى Good Girl Gone Bad، يعني بنيته زويونه وظريفه ولات قبيحه. هذا الالبوم الثالث ديالها Good Girl Gone Bad خرجته عام ورا الالبوم الثاني، وخرجته دونك تحديدا في 2007، وهو اللي تشهرات فيه الاغنيه ديال ريانا فين كانت كتغني على المضوله امبريلا مع جايزي. هاد التيتر كان دخل ديريكتومون بروميير ديال الكلاسمون بيلبورد اوت 100 في امريكان، اللي هي قمه الوعوريه بالنسبه للشخص اللي يلاه دخل الدومين. داير هذا الالبوم الثالث ديال ريانا كان عامر غير بالنجاحات، كان فيه دي غرو سون ديالها بحال شات اب اند درايف، كانت ايغالمون دونت ستوب ذا ميوزك اولا هي ذير اي لاف يو اللي كان دارت مع نيو. هذا الالبوم الثالث ديال ريانا جود جيرل جون باد تالمون لقى نجاح كبير كو خرجت لا ريديسيون ديالو عام من بعد، خرجتها في 2008 وكانوا بطبيعه الحال فيها دي زينيدي. لي زينيدي اللي كانوا فيه هو تيك بو، If I Never See You Face Again و لو غرو سون ديالها ديستربيا. ومن بعد جا الوقت باش ريانا تسجل الالبوم اللي جاي مورا جود جيرل جون باد، وهذا الالبوم سميتو ريتد ار
ولكن موراه قصه خايبه بزاف. حيت هذا الالبوم Rated R a été inspiré من واحد ليستوار دامور اللي عاشتها ريانا واللي كانت ديستركتريس واللي كانت اثرت فيها بزاف واللي كانت دمراتها. الوغ ريانا في 2008 غادي نفتح لكم واحد القوس، كانت عايشه واحد القصه الحب خياليه وزوينه مع واحد المغني وكانوا جايين كيوت وزوينين مع بعضياتهم واللي هو كريس براون. هو مغني ودانسور مشهور، هي مغنيه مشهوره وواعره وبجوجهم جاو زوينين، داك الكابل جول اللي كلشي كيهضر عليه. حتى جا فيفري 2009 فيفري 2009 كريس براون شدوه البوليس بور فيولونس كونجوغال على ريانا. اون فيت ريانا كان خاصها تغني في الجرامي ووردز ديك الليله، سيتي فريمون سونسوار، كانت غادي تغني ريانا في الجرامي ووردز وهما غادي يركبوا في الطوموبيل. كريس براون غادي يكون في الجهه ديال الناس اللي كيسوقوا وريانا راكبه حداه في الطوموبيل ديالو، طالعين باش غادي يمشيو لي جرامي ووردز. ناط مضاربه ما بيناتهم، ريانا تعصبات غوتات، كريس براون ضربها ازرق ليها عينيها و فريمون كانوا عندها دي بليسور خايبين بزاف في الوجه ديالها. غنحاول نحط لكم الصوره هنا ولا هنا. سو دي فوتو اللي من بعد كانوا خرجوا في انترنت واللي كنا شفناهم وفريمون ماشي ديك دفعها، ديك فريمون ضربها ديال بصح. من بعد على حسب ما كانت قالت ريانا، قالت باللي انها كانت اكتشفات الخيانه ديال كريس براون ليها، كانت هزت التليفون ديالو وشافتو كيهضر في ميساجات مع البنات، دونك بغات استفسار ديك الساعه في الطوموبيل ملي طلعوا بجوج في اللامبورغيني ديال كريس براون. اي كريس براون ابارامون ما استحملش باللي ريانا خدات التليفون وشيرات به وهو يضربها. بون ريانا صراحه اثرت فيها هاد المساله بزاف، ما قدراتش تنسى هاد القصه، فريمون بقات كتاثر فيها بزاف و ميم طون ما قداش تنسى هذا الحب لحياتها اللي هو كريس براون اللي كانت كتبغيه من قلبها. A lot of people thought that Chris hitting you was unforgivable. Have you forgiven him? I have forgiven him. It took me a long time. I was angry for a long time. I felt like this is not my fault. This is not me. المهم الا بغيتو فيديو كامل على القصه ديال الحب ما بين كريس براون وريانا ولا لي زيستوار دامور اللي دازت بهم ريانا، ما عليكم غير تكتبوها لي في الكومونتير وندير لكم فيديو كامله غير على الحياه الحميميه والشخصيه ديال لاله ريانا. دونك دابا نرجع لكم الالبوم اللي هو ريتد ار. دونك الالبوم ريتد ار كيف قلت لكم لونيفير ديالو كان بلو دارك بلو دور، حيت كان انسبيري جوستومون من هذه القصه الخايبه والدراميه اللي عاشتها ريانا مع كريس براون. ريتد ار خرج في نوفمبر 2009 وكانوا فيه اغاني فحال راشن روليت، فريمون اغاني دارك شويه، اغاني تريست شويه بحال راشن روليت، كان فيه ايغالمون هارد، كان فيه رود بوي و انكور تيامو. والالبوم الخامس ديال ريانا خرج عام بعد في 2010 وهذا il était beaucoup plus festif beaucoup plus joyeux، يعني قدرت تنسى كاع ديك الازمه اللي دازت منها مع كريس براون. وهذا الالبوم هذا الخامس ديالها كان سميتو لاود، كانوا فيه اغاني فيستيف كما قلت لكم وجويوس بحال Only Girl in the World او لا What's My Name مع دريك. اي دايوغ دريك كان صاحب واحد الوقيته مع ريانا حتى هو، وكان ناض صداع كبير ما بين دريك وكريس براون على قبل ريانا. المهم الا بغيتو نهضر لكم على الحياه العاطفيه ديال ريانا كما قلت لكم طلبوها ليا في لي كومونتير ديال لا فيديو وندير لكم فيديو خاصه غير بالحياه العاطفيه ديال ريانا، حيت فريمون كانت ترونات واحد الوقيته ما بين كريس براون ودريك على قبل ريانا. لا كانوا فيه بزاف ديال لي سوكسي وحده اخرين بحال S&M وانكور مان داون. وغير عام من بعد ما خرج هذا الالبوم الخامس ديالها ريانا في 2011 كتبوزي بور لا كوفرتور ديال فوغ وكتكون هي لا 4e femme de couleur à poser pour l'édition américaine ديال فوغ. كانت بوزات ناومي كامبيل، آلي بيري وبيونسي، ولا 4e femme de couleur هي ريانا. جو تروف سا صراحه تري بريتونسيو ان ان ماغازين جون سي لا 4e femme de couleur خاص كل شيء يكون فحال وكما كانوا كيبوزيو في لي كوفرتور لي فام البيضين با لي فام دو بو نوار دو كارناسيون نوار حتى هما خاصهم يكونوا في لي كوفرتور سون اوكان بروبليم. انا ما كنفهمش هاد القضيه شي حوايج، المهم في سيغتان ماغازين ولا في سيغتان زيتابليسمون اللي كيستعملوا هذا الغاسيزم هذا. نوفمبر 2011 غادي يخرج الالبوم السادس ديال ريانا واللي حتى هو غادي يعرف نجاح كبير وغادي يكونوا فيه اغاني اللي تشهروا بزاف ديال ريانا بحال باغ اكزومبل وي فاوند لاف مع كالفين هاريس اللي كاين جوستومون في هذا الالبوم،
وكان هو السينجل نمرة 11 اللي قدر يوصل للمركز الاول في البيلبورد 800 امريكان. وهذا الالبوم كان ايغالمون فيه توك ذات توك مع جايزي. فيفري 2012 اوت اوف نوير خرجوا واحد لي دو روميكس غراب اللي دارتهم ريانا مع ليكس ديالها اللي كان ضربها كريس براون. الروميكس الاول كان سميتو بيرثدي كيك واللي غناتو جوستومون ريانا مع كريس براون. الروميكس الثاني ديال تيرن اب ذا ميوزك ديال كريس براون اللي غنات مع ريانا والناس ما فهموش، ودايوغ لي فان ديالها كعاو عليها وبزاف ديال الانتقادات لحقوا ريانا مورا ما بارطاجات الاغاني ديالها مع كريس براون الشخص اللي تعدى عليها فيزيكمون واللي ضربها في 2009. فريمون هنا بزاف ديال الناس كانوا كعاو على ريانا، وكان البروديكتور دو دريم قال كاريمون بلي سيتي ليدي ديال ريانا اللي كانت اقترحت على كريس براون انهم يخدموا انصامبل ميوزيكالمون، انهم يديروا اغاني مع بعضياتهم. ديك الوقيته ما بقيناش فاهمين شنو طاري، واش كريس براون يرجع لريانا، واش ريانا ما ترجع لكريس براون، واش يسون دو نوفو انصامبل، كانوا كيبانوا مع بعضياتهم كيغيروا على بعضياتهم. من واحد الوقيته بانوا لي بحال كانوا رجعوا شي شويه انصامبل، ولكن بحال ريانا قالت نو سو ني با اون بون ايدي، وسورتو العائله ديالها حتى هي كانوا قالوا لها بلي داك الولد ما مزيانش ليها. اي سي لا كو ريانا كانت رجعت للور وكانوا تفارقوا ديفينيتيفمون ريانا وكريس براون. هنا كانت هاد العلاقه ديالهم. المهم ما عليناش، نفوتوا نوصلوا للالبوم السابع ديال ريانا اللي خرج في 2012. في 2012 خرجت ريانا واحد السينجل اللي عجب العالم كامل واللي سميتو دايموندز. كان هذا هو اول اكستري من الالبوم الجديد ديالها اللي كان سميتو انابولوجيتيك، واللي كان الالبوم السابع ديال ريانا. توجور من لو ميم البوم شويه مورا دايموندز كان خرج ستي مع ميكي ايكو، وكان خرج جوست ابري ران ديس تاون مع جايزي. في 2016 خرجت ريانا لو 8e et dernier album en date ديالها اللي سميتو انتي. البوم اللي كانوا فيه دي تيتر تري تري فور بحال ورك مع دريك، كان فيه ايغالمون لوف اون ذا برين، كان فيه نيدد مي، ولكن واخا هكاك ما لقاش النجاح اللي لقاوه لي زالبوم الاولين ديال ريانا. ومني خرجت جوستومون هذا الالبوم انتي وريانا كيسولوها وفوقاش غتخرجي لنا الالبوم جديد، وفوقاش غتخرجي لنا الالبوم جديد، وهي اليوم غدا نخرج، اليوم غدا نخرج، اليوم غدا نخرج. ساعه السيده ولات بيزنس وومن، مبقاش دايرها بزاف في الموسيقى. وي باسكو ريانا كانت خرجت في 2017 الماركه ديال الماكياج ديالها واللي سميتها فينتي بيوتي. اي دايوغ جو vous en ai parlé pas mal de fois de la marque Fenty Beauty في لا شين ديال زي بيوتي، دونك ما عليكم غير طابيو تشوفوا. دونك خرجت لا مارك ديال الميك اب ديالها فينتي بيوتي اي سا كارتوني. ومن بعد خرجت اون مارك دو لانجري ديالها سافيج اكس فينتي اي حتى هي سا تري تري بيان مارشي بور ال. اي خرجت اون ليني ديال الحوايج ايغالمون، حوايج دو لوكس باثمنه خياليه. وهاد المارك ديال الحوايج باغ كونطخ ما كانتش مشات ليها مزيان وحبساتها. فينتي الحوايج قلت لكم ما بقاتش كديرهم، ودابا دارت اون مارك دو سكين كير فينتي. وي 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 تو مارش بور ال، تو مارش بور ريانا. دايوغ هاد الحس العالي ديالها وهاد البيزنس وومن كي طونيل خلاها تولي الاج دو 31 اغنى مغنيه افيك اون فورتون. سمعوا مزيان ديال شحال؟ 600 مليون ديال الدولار. وسابقه كاريمون مادونا، وما سابقاش غير مادونا، سابقه مادونا، ماريا كاري وبيونسي. اي وباش غنسالي حيت عارفاكم بريغيغات وبريغيغين وباغي تعرفوا فين وصلت ريانا في لي زيستوار دامور ديالها. وخاصكم تعرفوا بلي من 2020 ما عرفتش 2020 من 2020 وريانا مصاحبه مع ايساي براكي. ما عمري كنعرف نقول سميتو حيت عنده واحد الدولار في سميتو كي بيرتوربيني. ايساي براكي المهم ان توكا من 2020 وهي مع هذا الرابور وعجبهم الحال بزاف. ويلفي لي بارفي دامور قالت لك هو غزال وقال لك يا غزاله وكيحماق عليها وكيدير لها لي ديكلاراسيون دامور وهي كتموت عليه وكدير ديك كتحشم مني كتكون حداه في لي فيديو. المهم داكشي غادي هو هذاك الساعه. وكانت فواحد الوقيته كنت تصاحبات مع واحد رجل اعمال سعودي، المهم كان عربي ما عقلتش سعودي ولا كويتي ولا المهم من البلدان ديال المشرق، ولكن سا با مارشي. ودابا راها مع الغابور سميتو براكي. دايوغ الغابور في 2021 الى اوفيسياليزي لا ريلاسيون ديالو مع ريانا. قال بلي ريانا هي الحب ديال حياته. وي نو
تروا با كيعرفوا يهضروا لا فارت. ايوا وسيادي وساداتي كانت هذه هي ساكسيس ستوري ديال ريانا من البنيته اللي كانت كتمشي تبيع في الفراشه الحوايج مع باها. ريانا لا بيج بيزنس وومن دابا ستار مونديال ما كاينش اللي ما كيعرفهاش. كنتمنى هاد السكسيس ستوري تكون عجباتكم. ما تنساوش تقولوا لي كيسكو فو بونسي دو هاد ستيل ديال الفيديو في القناه ديالي. ديروا لي لي لايك الا عجبتكم الفيديو، خليو لي لي كومونتير ديالكم الا بغيتوني ندير لكم ايبيزود سبيسيال خاص غير بالقصص الغراميه ديال ريانا. وقولوا لي شكون تبغيو ندير عليه ساكسيس ستوري في الحلقه الجايه. نقولوا لي لا ستار ولا الجروب اللي تبغيوني ندير لكم عليه ساكسيس ستوري وكيفاش بدا وداكشي كامل. مو جاي اون ايدي صراحه باغا نهضر على بريتني سبيرز. دونك الا بغيتوني نهضر لكم على بريتني سبيرز n'hésitez pas à me laisser un commentaire. اما انا غندير لكم بوسه كبار نقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.